اهلا وسهلا. اهلا وسهلا بك. جاهز؟ يعني ان شاء الله. طيب احنا بس عشان نفتكر، احنا كنا بنتكلم على ازاي ممكن اتحول من الحس الى التفكير، فقلنا انه المهاره اللي مهمه جدا هنا هي مهاره التوقف. نعم. وازاي ممكن نتوقف عند حاجات عاده ما بنبقاش يعني متوقفين عندها، بس لو توقفنا عندها هنلاقي انه في حاجات كتيره ممكن تبقى مؤثره سلبا او ايجابا واحنا مش عارفين. طلع معاك حاجه؟ يعني هو انا فكرت، كنت دايما بحس ان الوقت بتاعي ما فيهوش بركه، يعني الوقت بحس انه بيجري بسرعه، ما بلحقش انجز فيه حاجه. فبعدين لما وقفت لقيت ان انا بستهلك وقت كتير جدا على يعني على الفيسبوك والتويتر والانستجرام وكده. فقلت اخد مثلا 6 ساعات امنع عني التليفون خالص. جميل. فحسيت لا انه في وقت فاضي كتير انا مش عارف اعمل فيه ايه. فيعني يمكن استفدت من ده مثال جميل جدا، وبالذات في رمضان. هو رمضان ايه العباده المميزه فيه؟ ايه العباده اللي مميزه في رمضان؟ الاعتكاف مثلا. لا رمضان كله على بعضه الصيام. الصيام. والصيام في اللغه معناها ايه؟ الامساك. الامساك. والامساك معناها ايه؟ التوقف. طيب فرمضان بيجي يعودك ان تتوقف عن حاجات انت معتاد انك بتعملها. فهو بيجي بيقلب الترابيزه على كل حاجه انت معتاد عليها، فهو بيعمل ثوره على حاجات كتيره. النوم بيقلبه، ميعاد الاكل بيقلبه، العادات الاجتماعيه بيقلب، ده المفروض طبعا. صحيح. طيب احنا عندنا رمضان بيتحول الى عزايم ووجبات ومش عارف ايه والكلام ده. انما لو توقفنا عند المعنى ده نكتشف انه رمضان في الحقيقه هو كله عباره عن التوقف. والتوقف ده هيديك زي ما انت يعني اتفضلت دلوقتي، هيديك بركه في الوقت، بركه في التفكير، بركه في طريقه انه هو ايه اللي بيحصل. انا هديك مثال. مثلا احنا كم نسبه الناس اللي ممكن يتوقفوا عند هما بيلبسوا ايه؟ عند الحاجات اللي مكتوبه على الحاجات اللي بيلبسوها. عند بيشتروا من انهي ماركه، والماركه دي هل تستحق ان يشترى منها ولا لا. كم نسبه الشباب اللي لما بيشتري مثلا نوع لابتوب يتحقق انه المصنع عمال يشغل ناس في الصين 18 ساعه لدرجه الانتحار ولا لا، ولا هو اصلا مش شاغل دماغه في المساله دي كلها. كم بنت معتنيه بانها لما تشتري حاجه معينه تهتم بانه الشركه اللي بتشتري مثلا البوتيك اللي بتشتري منه ملوش مشاكل متعلقه بانه في مصنع منهار على اللي بيشتغلوا فيه في سريلانكا ولا كده، عشان حضره جناب الاخت تلبس حاجه $5 وب$7. طيب الكلام ده كله محتاج توقف. هل نتوقف مثلا عند لما احنا نختار ان احنا نسافر ننزل في 5 نجوم؟ طب هو الكلام ده مش محتاج توقف؟ مش محتاج توقف ان انا لما انزل في فندق ابقى مبسوط كل يوم انهم بيغيروا لي بقى الفوط وبيغيروا لي مش عارف الملايات ومش عارف. طب مش ده محتاج توقف؟ هل انا كده بعمل حاجه صحيحه؟ هل انا مبسوط انهم كل يوم بيحطوا لي صابونه جديده وليفه مش عارف ايه؟ ده كله محتاج توقف. وحاجات كتيره غير كده. انا تعمدت ان انا اجيب حاجات قد تبدو في ظاهرها بعيده عن الدين، هي من صلب الدين، بس محتاجه توقف. واحنا بنحس انها حاجات عاديه بتحصل معانا كل يوم للاسف. بس يا دكتور لو كده لو هنتوقف على الحاجات اللي حضرتك بتقولها دي، معناها ان احنا دماغنا لاحظ ان انا جبت امثله حياتيه. انا ما قلتلكش ان انا هتوقف عند الاقمار الصناعيه اخبارها ايه وايه اللي بيحصل في خرم الاوزون. لا نتكلم كلام منطقي. انا بتكلم في الحاجات اللي متعلقه بي انا، طيب بسلوكي اليومي. وده اظن ما فيش يعني حاجه صعبه فيه. هي بس الصعوبه انك هتلاقي نفسك بتسبح عكس التيار. الناس كلهم في اتجاه وانت في اتجاه تاني تماما. طب احنا كنا قلنا قبل كده ان في 3 مراحل بنمر بيهم. الحس التفكير العقل. طيب يعني احنا قلنا التفكير، احنا دلوقتي في التفكير. طيب فالمفروض ان احنا عدينا من الحس عشان نخلص بقى من المدخلات والمجهول والتطنيش والكلام اللي والشخصيه الضعيفه والكلام، عشان نخش في التفكير. بس قلنا امبارح انه المشكله في التفكير ايه؟ بيوجع الدماغ. لانه المدخلات لما بتخش ونفككها تفكيك بتكتر. فالناس يقول لك يا عم ما انا كنت في السليم، يعني لا انت في الحقيقه ما كنتش في السليم. انا دايما بشبه الكلام ده زي لما واحد يقول لك يا دكتور انت صحيتني ليه؟ ما انا كنت محشش. طيب انت وانت كنت محشش، انت كنت شاعر بايه؟ بانه احنا بنقول ايه بالعاميه؟ دماغك مالها عاليه. لكنه في الحقيقه الدماغ العاليه دي سرعان ما ستهبط الى 7 أرض. وساعتها اول ما يفوق يشعر بقى انه هو
تعبان ويقعد يعيط، زي اللي بيسكر يبقى شاعر بشويه نشوه، اول ما تروح السكره طيب مباشره يشعر بالالم وايه اللي انا عامله، يروح شارب تاني وهكذا. التفكير هو انتقال الانسان من كالانعام بل هم اضل سبيلا الى مرحله متقدمه اكتر. بس هي فين المشكله في التفكير؟ فين؟ غير وجع الدماغ. المشكله ان الانسان لما يقف يفكر تطلع له بقى ما نسميه مصادر التفكير. طب هو ايه اللي هيقول ان انا صح ولا غلط؟ ما الغريزه بتقول كذا، والعادات بتقول كذا، والاخلاق بتقول كذا، والعلم التجريبي بيقول كذا، والدين بيقول كذا. طب انا يعني ما انت دخلتني في دوامه، لا خليني في اللي انا فيه. ده اللي بيحصل. تلاقي واحده مثلا بتقلب قنوات فضائيه، جت كده على مناظره بين واحده ضد الحجاب وواحده مع الحجاب مثلا، يا الكلام ده بيوجع الدماغ، تروح قلبه على قناه فيديو كليب. هي تظن انها عملت ايه؟ حاجه كويسه، انها ريحت دماغها. دي بعد شهرين 3 4 سنه سنتين هتيجي عند شيخ ولا داعيه ولا طبيب نفسي تستشير في القلق تجاه الدين وانها مش مقتنعه قوي وعندها مشاكل. طب يا بنت الحلال، مش كنتي صبرتي على المناظره عشان تشوفي الناس اللي يدعون انهم على حق هيردوا ازاي؟ وكنت ساعتها ادخلتي مدخل مفيد نافع زي قصه رشيد، تبقي زي رشيد. طيب لكن لما ما صبرتيش بقيتي ماليه دماغك بتفاهات. يعني مش صح يا دكتور انه الناس اللي مش يعني ما عندهاش وساوس او ما عندهاش اللي ما شبهات، وساوس، ما عندهاش شبهات حوالين الدين. لاحظ انا بتكلم في حاجه من صميم حياتها الشخصيه. انا ما قلتش انه الاخت دي مطلوب منها انها تروح تدرس اصول الاستدلال والعقائد. لكن انت لابسه حجاب، انت عارفه الحجاب ده فرض ولا مش فرض؟ لا ده اكيد فرض. اكيد فرض. جبتيها منين؟ لا خلاص ما تفتحش عليا الباب ده. ما تفتح، يبقى انت خايفه انه يتفتح اصلا. طب ماذا لو اتفتح بمسلسل وبموفي وبصحابك ومش عارف ايه والجامعه، تيجي لنا بعد سنه تقولي انا عايزه اقلع الحجاب ليه؟ مش مقتنعه بيه. ليه؟ في الحقيقه انت مش مقتنعه بيه، انت بقيتي ضحيه للاكثريه فقط، مش اكتر من كده. فحته المصادر دي بتلعب دور مهم. وخليني اقف شويه عند المصادر دي، يعني هحاول في اقل من دقيقه نخلص. الانسان لما بيفكر اول حاجه بتطلع عنده الغريزه. انا هديك مثال. لو انت ماشي بالعربيه وجه حد بيحاول يزنقك في العربيه او يسبقك في العربيه بتاعته، الغريزه تبقى هي اول حاجه. ازنقه ولا اخليه يعدي؟ حسب الغريزه بقى. يا اما تخاف يا اما لا انا عايز اكسر عليه. لا اتجاوز الغريزه. المدخلات المتكرره، العادات، ما الكل بيعمل كده بعمل زيهم. لا انا تجاوزت كده. الاخلاق، وخد بالك الاخلاق غير العادات. يعني في عادات تتناقض مع الاخلاق. تقدر تديني مثال على عادات تتناقض مع الاخلاق؟ عادات تتناقض مع الاخلاق. مثلا انا ماشي في الشارع، اتعودت وانا ماشي في الضلمه مثلا لو لقيت حد واقف على الطريق، المفروض ان انا يعني اخلاقا اقف واخده معايا مثلا. لكن العاده ان انا ماشي فانا خايف ان يكون ده حد غريب. ده مثال جميل. في حاجات كتيره من العادات اللي بنعملها في الحياه اليوميه مالهاش علاقه بالاخلاق. بمعنى ايه؟ كثير من العادات اللي متعلقه بالافراح، صرف وتبذير ومهر مغالي ملوش علاقه في الاخلاق، انما هي دي العاده. عادات العزومات والضيافه المسرفه عشان نوري الناس انه احنا مش عارف ايه، ملهاش علاقه بالاخلاق. طيب اللي هو مش كرم. طيب في المناسبه في اخلاق ملهاش علاقه بالعادات. من اكثر الاخلاق دي، وانا دايما بدي نفسي كمثال، خلق الوضوح والشفافيه. العادات بتكرهها. بيقول لك يا عم انت دبشه قوي. طيب بيسميها دبشه علشان هو مش عايزها. لكن في الحقيقه الاخلاق تقول ابقى واضح. فبعد ما تجاوز العادات بتيجي الاخلاق. هاي الاخلاق ايه؟ الرجوله. ايه هي الرجوله بقى حسب تعريفها؟ اكسر عليه واوريه ان انا اللي مش عارف، او الرجوله ان انا اخليه يعدي. طب العلم التجريبي، في ناس دلوقتي مط اليومين دول انا نباتي، انا فيجيتيريان. ليه؟ العلم التجريبي يقول النبات والمش عارف ايه. بالمناسبه في واحده اتفضحت من فتره، ما اعرفش سمعت الخبر، واحده من رموز النباتيين في العالم وعندها بقى مئات الفولورز على تويتر، اتفضحت. قبض عليها متلبسه وهي تاكل سمك. طيب وطلعت تعتذر بقى ومش عارف ايه. فدول بقى العلم التجريبي. لا انا ما ينفعش اسابق الناس لانه الاحصاءات بتقول ان الحوادث المروريه بتحصل مش عارف ايه كذا. لما نتجاوز كل الكلام ده نيجي على الدين. طب الدين ماذا يقول؟ هتلاقي انه الدين بيشمل كل حاجه تحتيه، العلم التجريبي والاخلاق والعادات والغرائز.
هنا بقى في حاجه مهمه. طب هو على كده التفكير معناها ما حلش المشكله، ده احنا لسه قدامي حاجات كتيره. ده اللي هيحوجنا ان ننتقل من التفكير الى ايه؟ الى العقل. طيب قبل ما يعني انا اقدر افهم او الخص اللي احنا قلناه، ان احنا المفروض المصدر بتاعنا كمسلم اللي انا اعتمد عليه في التفكير بتاعي هو الدين، لانه بيحوي كل اللي احنا قلناه، لانه يشمل كل ما نعم. تمام. بس ده ممكن نتكلم عليه في العقل، لانه احنا هنعدي على حته العقل والايمان، وهل في فرق بينهم ولا لا؟ طيب ما دام التفكير مهم بالشكل ده وفي كل ده، ليه بقى انا محتاج ان انا انتقل منه للعقل؟ جميل. ما خليني فيه وخلاص. لانه احنا قلنا التفكير بيعمل ايه؟ اولا بيوجع الدماغ، فانا أيوة. محتاج ان انا اريح شويه. ثانيا التفكيك هيخلي مدخلات كتيره، انا محتاج اعمل لها ايه؟ اصنفها واجمعها واربطها. العمليات اللي انا بقولها دي الجمع والتصنيف دي كلها في اللغه اسمها ايه؟ عقل. عقل الشيء يعقله عقلا. طيب وبالتالي انا محتاج بعد دوشه، عارف التفكير انا بعتبره زي ايه؟ الفوضى الخلاقه. ودايما بشبهه زي لما تبقى مسافر وتروح جاي على الشنطه وتروح فارد كل حاجه كده رميها على السرير. ده التفكير. بس انت محتاج بعد كده تعمل ايه؟ العقل. تحط الحاجه هنا والحاجه هنا عشان تعرف بعد كده الشنطه دي فيها ايه. طيب فاحنا محتاجين ننتقل الى العقل، والانتقال الى العقل محتاج مهاره ايه؟ تفكير. لا ما هو في التفكير اصلا نفس المهاره اللي احتاجناها من الحس الى التفكير، التوقف. احنا محتاجين نتوقف عشان نفكر، ومحتاجين نتوقف عشان نعقل، عشان الزمن يغتنم. نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحه والفراغ. بس المره دي بقى انا محتاج اتوقف عشان ايه؟ علشان اعرف هو ايه المصادر بتاعتي. الغريزه هي اللي متحكمه، الهوى الشخصي، العادات، التقاليد، الاخلاق، العلم. طب انا اعرف ازاي انه الكاتب ده ضحك عليا ولا لا؟ الكتاب ده احسن ولا مش احسن؟ طب انا اعرف ازاي انه الاسلام اصلا صح ولا غلط؟ هو انا اعرف ازاي انه في اله ولا ما فيش اله؟ دي كلها انا فكرت انما وصلت النتيجه؟ ما وصلتش نتيجه. ودي رساله للشباب. موضه اليومين دول الشباب اللي بيقول لك انا بفكر، وبعدين انا بفكر بس. طب وبعدين؟ ايوه موضه المفكر اللي هو نافش شعره والسيجاره على ودانه والغليون مش عارف ايه، انا مفكر. طب وبعدين عملت؟ انا بفكر بس، انا تخصص تفكير. وبعدين انا قلقان. طب وبعدين انا تخصص قلق. يا ابني ما تنط على العقل. لا، اصل لو نطيت على العقل هيحصل ايه؟ هتطالبني بحجه العمل، وانا عايز دين سكر خفيف قليل التكليف. انما لو نطيت على العقل يبقى انا ساطالب بان انا اعمل ومش عارف ايه والكلام ده، وانا مش عايز الكلام ده كله. ولعلنا نفرض يعني جلسه بكره ان شاء الله في حته طيب ازاي اقفز من التفكير الى العقل، ولو ما قفزتش من التفكير الى العقل هيحصل ايه؟ طب انا استاذنك ممكن حاجه نختم بيها. ايه؟ كان مصطلح انت ذكرته قبل كده، انا محتاج بس توضيح له، مصطلح الاميه المركبه. هو له علاقه في حكايه الشباب. هي موت الشباب اليومين دول. انا بفكر يا دكتور، ده انا عندي نادي قراءه وقاري 5 روايات و3 4 كتب فلسفه ونيتشه وهايدجر وهيجل. ممتاز، جميل. عندك منهجيه علميه؟ يعني ايه منهجيه علميه؟ انت ما عندكش منهجيه علميه اصلا. امال انت بتقرا ايه؟ ده عنده اميه مركبه، زي صاحبنا اللي قلنا عنه امبارح اللي قال تصوروا اول حاجه بيعلموها لهم الحد. ده جاهل مركب. دي الاميه المركبه. هي الاميه البسيطه انك انت ما بتفكش الخط. الاميه المركبه انك انت لا تعقل. فتلاقي شاب جاي لك انا لا اؤمن بوجود الاله، تقول له انت سمعت عن حاجه اسمها الابستمولوجي؟ هي ايه الابستمولوجي؟ نظريه المعرفه. يعني ايه نظريه المعرفه؟ امال انت جاي تتكلم في ايه يا ابني؟ انت ازاي بتدلل على ما تقول؟ دي باختصار قوي. تلاقي انا انصح بقراءه الكتب الفلانيه للكاتب الفلاني. طب انت عارف انه الكاتب ده بيكذب، يحيل على كتب ملهاش دعوه بالعلم؟ ده الاكثر مبيعا. ده انت تبقى مثقف لما تقرا له. ده الروايه الفلانيه دي هي بس موضه. ده باختصار كده الاميه المركبه. لكن اللي علينا بكره يعني نفصل اكتر في حكايه ازاي انتقل من التفكير الى العقل، ولو ما حصلتش الانتقاله دي ايه المشكله؟ ده ممكن نتكلم فيه بكره ان شاء الله. ان شاء الله. اديك واجب ولا بلاش؟ خلينا بكره بقى ناخد اتنين مع بعض. طيب ان شاء الله. يبقى نراك على خير غدا ان شاء الله. شكرا يا دكتور. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا.